بالبداية قررت استذكر الاعلام الراحل عباس حمزة واسئلته المختلفة. ناس راحوا، ناس راحوا. خلونا ندخل للموكب ونسال بعض من اسئلته. السلام عليكم. عليكم السلام. اثناء عملك ناسك راحوا. راحوا بس عايشين بقلوبنا. جميل جدا. لو تجسد الوفاء بشخص من يكون؟ الوفاء بأبي الفضل صلوات الله عليه. اغلبكم شباب، كل سنة تحس اكو تطور بالخدمه. نعم. بعدها جتنا الهريسه بس ما بيها شكر. هذا الشكر. بس مو هواي، لان انا ما اريد يصير عندي كرش. ومن الهريسه الى النظافه، ذول الشباب خدمتهم النظافة فقط. شفنا كل سنة أن العالم دا توزع والشارع يبقى وسخ والمواكب دا تمشي عليه، فاختارنا النظافة. اما هذا الاستاذ فمسوي موكب للاطفال، والسبب؟ تعاشر الأغنياء تنمي عندك قساوة القلب، تعاشر الأطفال راح تنمي عندك المحبة والحنية. كملنا الجولة في مواكب الحلة وحاولنا نطلع هذا الفيديو المختصر. انا حسين الجبري.